السلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غنوجد معكم قهوة باردة كتجي لذيذة بزاف، ما تشبعوش منها، كتصلح في هذا الصهد. الى عجبكم الفيديو ديروا like و partage باش تعمل فائدة، والتعاليق ديالكم زوينة، واللي ما مشتركش اشترك في القناة فضلا وليس امرا، فعلوا الجرس باش يوصل لكم كل جديد. دابا ان شاء الله غادي ندوزو المقادير وطريقه التحضير. دابا غادي ناخذ واحد الكاس، غادي نحاولوا نديرو فيه الكراميل باش نعطيو الجمالية للكاس. هذا اختياري، ما بغيتوش ديروه ما ديروهش. صافي كنصاوبوه بهذه الطريقة هذه. هاد القهوة كتجي غزاله باردة وزوينه. غادي نديرو معلقه ديال قهوة سريعة الذوبان، اي قهوة عندكم المهم تكون كتذوب. صافي غنزيدو عليها معلقه ديال سنيده ومعلقة ديال الماء. المعلقة كتعبروا بها المقادير كاملة. صافي دابا غادي ناخذ واحد الطراب، هاد ال mixeur هذا انا يلا عاد خديته، هو ديال القهوة ولكن ما طربش ليا القهوة مزيان. هانتوما كتشوفوا قدامكم. صافي وانا نستعمل الطراب الكهربائي ديال اللي كنطربوا به البيض ولا crème fraîche، هذا مزيان هو اللي طلع ليا القهوة. صافي كنبقاو مستمرين هكا حتى تطلع الكريمة ديال القهوة مزيان. صافي غادي دابا نزيدو عليها الثلج والحليب يكون بارد. القهوة ديالتنا ها هي وجدات، سهلة في التحضير دغيا كتوجد. المهم انها كتجي لذيذة بزاف، غير جربوها. صافي كنحركوها بهاد المعلقة هادي بالصحة والراحة.